بنت مريانة؟ بنتك مريانة. معقول هالحكي؟ صحيح، من لما كنت تلميذ عندي بالمدرسة وأنا حافظك عن الغايب، والست فيونا كانت تلميذتي بوقتها وحافظها عن الغايب. كبرنا وتفرقنا يا أستاذ. ايه، الست فيونا نزلت على بيروت وعرفت تعمل مركز، عرفت مين تتجوز وعرفت ايمتى تترمل، ويا رب تسامحني، عرفت كيف تورط وتتصرف. وايش دخلني فيها؟ صار لي 25 سنة مكنكن مع وردي، الله يحفظ لي اياها، وصار عندنا 8 اولاد لله. الست فيونا ما بدها منك شيء الك، لمحت بنتك مريانة وحبتها وبدها تاخذها مني وتبعتها على بيروت. اصحى اسمعني منيح، بنتك مريانة حلوة كتير وقوية، كأنك ناحتها من صخور ضيعتنا. إذا صار لها تكسب شوية نعومية من الساحل بتنفعها ما بتضرها. ومين قال لها للست فيونا بدي نعم ولادي أنا؟ 400 دولار بالشهر، 600 ألف ليرة. عن فيك تشيلن من الحقلة؟ 600 ألف بالشهر مريانة لوحدها؟ اللي تشوفها اصحيها، انت واولادك واهلك وسليلتك والحقلة كمان، وبشهركن المنيح قادرين تطلعوا هالقد؟ بالساحل وشغلة شريفة؟ اصحيها، انا الاستاذ فوليب. ايه بس فيونا صار لها زمان ارملة وعيشة وحدة ببيروت. اصحيها، انا تشك بالاستاذ فوليب؟ بنتي مريانة ببيروت. لا تقلي خايف على مريانة من بيروت. مور. انت بنت المعلم صحية؟ مزبوط. اي وحدة منهم؟ مريانة. مش معقول. وانت كميل ابن المختار. كبرانة وحليانة يا مريانة. الحلا البراني بيروح، الحلا جوات الروح. انت حلو على كل الميلات، وانا ما بشكي من شيء. خديهم كلهم، كل وحدة ما بيلا بوسة. استحي وروح على بيت بيك. عم تتغنجي على كميل يا مريانة؟ فهمنا عشان تعمل دفع الحساب. أنا مريانة بنت معلم صحية، أخت مخايل وجبور، تلميذ الأستاذ فيليبو عم تستوطي حياتي وليه؟ هدت قلبك. يا رب لا يكون فطس ومات. إذا ميت الله يرحمك ويرحمني من مصيبتي فيك. وإذا عرضية إن شاء الله تكون فهمت الدرس. خايف على مريانة من بيروت؟ أنا؟ لا، خايف على بيروت من مريانة. Thank you.